اهلا وسهلا البنات، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير. نهار جديد وروتين جديد غادي نبدا معكم بالصلاة والسلام على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم اخواتاتي الزوينات، مرحبا بالناس اللي تتزادوا عندنا في القناة وكيلتحقوا بينا وكيديروا abonner. مرحبا بكم والف مرحبا. نتمنى يا ربي تعجبكم هذه القناة ويعجبكم المحتوى ديالي. هادشي اللي كاين اخواتاتي، محتوى بسيط والحمد لله. عائلتنا بدات كتكبر شوية بشوية، والله الا شي حاجة مفرحاني. بالنسبة للمتتبعات القدام، نتوما راه الدار داركم والقناة قناتكم، الله يحفظكم ليا يا ربي امين. المهم اخواتاتي، بغيت نخرج هكا نجيب خضيره، وضروري تنطل هكا على الثلاجة ونشوف زعما اللي باقي لي شي شوية ولا اللي ما باقي ليش كاع نجيبها. واش فهمتوا البنات؟ وندوز عليها واحد المسيحه، راه ماشي غسلتها، راه مرة كنمسحها البنات ملي كنكون خارجه هكا نجيب خضيره كنمسحها، ولكن مرة في الشهر راه كنغسلها مزيان. المهم البنات راه ما بقاتليش فيها ديك البوله، تحرقات لي تنشري لها شي وحيده، داكشي علاش راه كيبان الاضاءة شوية عيانه. صافي البنات مسحتها، درت لها شي شوية هكايا ديال الخل، ودرتها البنات هذا ال produit هذا اللي كنمسح به البوطه، حتى هو صراحة زوين، كيحيد لا كانت شي طبيعة ولا هذا. ايوا صافي مسحتها مزيان من الداخل ومن برا. وان شاء الله البنات عاد باش نخرج للخضاره هذا النهار البنات، راه الحد. ايوا تنعيا نتهرب من التقضيه ديال الحد ولكن شوفوا دابا ولات كي الحد كي الاثنين كي الثلاث، كلشي ايام الله كلها بحال بحال. والغلا راه حنا ولفنا به، والله القسم اخواتاتي هاد الغلا راه خلاوه لنا حتى ولفنا به. يعني انت عارفه غتخرجي تلقاي كلشي غالي فوق ما خرجتي زعما، يا حد يا الاثنين يا فوق ما كان. ايوا صافي البنات هنايا راه خرجت وجيت اخواتاتي، وها الكريريصه ديالي صراحة ماشي ديالي غير اختي، عاد خاصني نشري شي وحيده لقيتها عند امي في الجريدة، قلت لها ندي هاد الكروسه نهز بها الخضيره، قالت لي ديها. ايوا صافي البنات جبت لي قسم الله، انا غادي نوريكم كلشي اخواتاتي. واحد التقضيه اللي هي بسيطة، المهم باش نقضي الحمد لله والشكر لله. جبنا خضيره على قد الحال وصافي البنات. راه ما نعاود لكمش، راه الغلا كاينه البنات في الخضاره، كلشي اخواتاتي غالي، اللي رديتي عليها راسكم كتلقاوها غالية. الدجاج غالي، اللحم خلاص ما نهضروش عليه، هذاك ما كنجيبوش، ما نكذبش عليكم اخواتاتي والله ما كندخلو لداري باش ما نكذبوش على الوقت. الدجاج حتى هو غالي، الحوت شوية. المهم الحوت راكم عارفين، الحوت راه ما محدودش، راه كاين حاجة زوينة راه بالثمن، وكاين شوية. المهم السردين كتاخديه بديك 10 دراهم 160. صافي البنات جبت هكا خضيره مخلطه، جبت بطاطا والبصله، جبت الدنجال، جبت واحد القريعه، جبت واحد الحبة ديال السويهله. ايوا هذا ما كان. جبت الربيعه البنات، جبت واحد المزيودات. هانتوما في الكروسه بقات لي تما الخضرة، عاد نحطها البصله ومطيشه وبطاطا. ايوا صافي البنات هذه هي خضيرتي اللي جت. هاد القريعه البنات كندير لها بحال هكا باش فوق ما خليتها نطيبها ما كتوقع لها حتى شي حاجة، كندير لها هكايا papier cellophane وكندوز عليها مزيانه البنات، ونغطيها كاملة ونخليها فطورها تبقى معكم حتى 15 يوم، ما تخافوش منها. ولكن الا بقات عريانه كتلوى البنات، ملي كطيبوها كما كتجي زوينة كتجي قاصحة. اي صافي هذه هي طريقتي انا في القرعة، ولا بحال هكايا المكور، ولا المهم الحاجة اللي شفتها ما غادي باغيها زعما ما غاديش نطيبها دابا في ساع، راه كندير لها بحال هكايا ونغطيها بحال هكايا، وكتبقى معاك في الثلاجة ما كيطرى لها حتى شي حاجة. حتى الفلفله البنات لا شفتوا راسكم ما ديروهاش دغيا، ديروا لها بحال هكايا ولا ديروها في شي ميكه وحزموها وخليوها. صافي هنا هاد القرعة البنات، هذيك القرعة السلاويه وهذه القرعة الاخرى ما عرف شنو تيقولوا لها، هذه البسيبسيه ولا ما نعرف. المهم هاد القريعات هادو. وهنا البنات هذا الفقوس، الفقوس البنات ماشي الخيار. ايوا صافي حتى هو خليت حبه وحبه درت لها بحال هكا، تا نهزهم بشوية ما غادي يطرى لهم حتى شي حاجة في الثلاجة. صافي خواتاتي الزوينات، دابا غادي نمشي ندير الغديوه معكم، واحد الغديوه خفه زربه، راكم عارفين متى تكونوا في الخضاره. المهم البنات ها نتوما هذه الشريميله، حكيت شوية مطيشه ودقيت شوية القزبر والثومه وصافي البنات. وصافي اللي في الكوكوط البنات سلقت واحد شوية ديال البطاطا مع خيزو هكا دويورات بحال غنديرو في الطاجين. صافي زدتو على ديك الشريميله، ما نعاود لكمش البنات، كتجي فنه، كتجي ديك بطاطا وخيزو مشرملين وواعرين. وهنا عاوتاني في هاد الكاسرونه غادي ندير الدنجال البنات، شويت واحد جوج حبات ديال الفلفله وجوج حبات ديال الدنجال وصافي. وغادي نديرو زعلوك حتى هو جا زوين، المهم نفس الشرموله. ايوا صافي البنات، زربت عليكم في الغديوه هكا باش ما يجيش فيديو طويل. والبنات غير قبلوا على هذا الفيديو اللي كنخرج البنات نتقدى، والله الا كيضغطني الوقت ديال بصح، تتخرجي وكتجي يعني خصك توقفي وقفه وحده. شفتوا البنات بطاطا مع خيزو شحال كتجي زوينة، جربوها البنات بهذه الطريقة، كتجي حتى هي بحال زعلوك، كتجي واعرة. ايوا صافي البنات، هنايا راه بديت كنقلي الحوت اللي حتى هو شرملته. هانتوما البنات هاد الحوت هذا ديك السمطه، عرفتوا البنات حنا كنقولوا لها السمطه ديك الطويلة. ايوا صافي جبتها لقيتها ب5 دراهم الحبة، وجبت واحد جوج حبات. صافي غادي نقلي انايا شوية ونخلي شي شوية حتى يجي مول الدار، هكا كيبغي الحوت سخون ان شاء الله ونقليلو. ايوا صافي غادي نحطوا الغديوه. الغدا ديالي البنات هانتوما حطيت شوية من داك الزعلوك، وغادي نحط ديك بطاطا البنات اللي مشرمله مع خيزو، جات زوينة البنات والله الا جات زوينة. هانتوما مع ديك الثومه والقزبر، درت لها البنات شوية مطيشه د الحك. ايوا ما نعاود لكمش، جا واحد الغداء زوين صيفي 100%. دابا راه بدا الصيف البنات، غنبداو نقلبوا على شي حاجة هكا تكون خفيفة. صافي وقليت كيف ما قلت لكم الحوت، وتما قطعت شوية الدلاح وشوية ديال ديك السويهله اللي جات البنات، صدقات حلوة. واخيرا عرفتوا البنات جبت واحد الجوج ورميتهم واحد النهار، عرفتوا صدقوا باسلين. هذه راه صدقات بعدا حلوة. صافي يا البنات، هذه هي الغديوه ديال اختكم، نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديالي. وصافي خواتاتي، غادي نمشي نتغدى ان شاء الله، نحط الوليدات يتغداو، راه تعطلت اصلا البنات. وصافي وغادي نوض باش البنات عاوتاني نجمع هاد الكوزينة. عرفتوا البوطه راه ولات ما نعاود لكمش بالقليان، وهذا راه هاد الزعلكات، وانا راه ما كتعجبنيش البوطه تبقى هكا مكرفسه. قلت غادي نضرب لها واحد الحكة وفركه تخرج لاله حتى تشقشق، وعاد انا لا نهي معكم فيديو. قولوا لي عاوتاني جبتي هاد لاله. ها البنات كتنزل عليا بعد شي مرة شي هضره ما عرفتها فين كتجي. ايوا المهم قبلوا على اختكم وصافي. صافي رشيت عليها شوية ديال داك ال produit عليها كاملة وعلى داك الريوس وكلشي يا البنات. وغادي نجيب شوية ديال ديك الحلفه الرطبة، بانوا لي هاد الروس هادو قليت عليهم وكحالو. ايوا صافي غادي نحكها شي شوية، ندير لها شوية ديال الصابون البلدي عندي في هاد السطيل، نحك لها هكا هاد الرويسات هادو. او صافي وغادي عاد ندوز عليها يا البنات شوية بالشتمه وكتخرج زوينة. غير المهم ما نخليهاش هكايا مكارفصه. صافي ساليت من البوطه، مازال يلاه طيبت فيها، مازال هكا سخونة دغيا كيحيد معكم داك ليدام وكلشي كلشي صراحة. عرفتوا البنات قبلوا على هذا الفيديو، راه شوفوا كيف ما كتقولوها لي يعني نقولها ونعاودها، كتقولوا لي اختي كريمة صوري غير اللي كان، ما تكلفيش على راسك. اليوم اخواتاتي راني ما ندير لا كيك لا حتى شي حاجة، والله الا خواتاتي عييت ما نكذبش عليكم، من الصباح وانا واقفة. وقفت في الصباح قبل ما نمشي جمعت الدار، ومهم درت كلشي، مسحت الثلاجة، ومن بعد البنات مشيت عاوتاني تقديت وجيت وقفت على الغدا. المهم اختكم تهلكات ديال بصح. المهم نتوما غتقبلوا على هذا الفيديو كيف ما هو وصافي. كنت باغا ندير البنات شي حاجة هكا العشية نطيبها هكا معاكم، كنت غادي ندير واحد الحريشه في الفران، المهم كنت غندير لهم شي حاجة الكاسكروط، ولكن عييت صافي غنحط لهم غير اللي قسم الله. والله البنات في عشية هكا نديرو قهيوه ولا كويستات، نطيب لهم بيضات وخبيز وكل نهار ورزقو. ماشي بالضروري يا خواتاتي كل نهار نطيبوا حاجة، راه بعض المرة راه ما كيكونش عندك باش ديري، ولا ما تيكونش عندك انت اصلا الجهد باش توقفي، يعني كتوصل لك العظم اخواتاتي، راه حنا غير بشر. هادشي اللي كاين البنات، راه شوفوا راه ما تنخبي عليكم حتى شي حاجة، راه درت واحد الحاجة زوينة كنشاركها معاكم، ما درتش غنشارك معكم النهير ديالي كيف ما هو. المهم قبلوا عليا هاد النهار هذا بالذات، هاد النهار ديال الحد غنسالي البنات المونتاج وغادي نحط الفيديو يتلاح باذن الله. هادشي اللي درت، راه ما درت والو العشية كيف ما قلت لكم اخواتاتي، ندير لهم كويس تاتاي ونحط لهم اللي قسم الله. راه اش غنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. والله الا هاد النهار راه عييت، راه تنعطيكم الطاقة الايجابية البنات، ولكن هاد النهار راه عييت. والله الا كنحس برجلي عرفتي كيزدحوا. ايوا قلت غادي نسالي هكا الفيديو وغادي نتمطق هكا شي شوية، نعطي راحة لنفسي. راه البنات خصنا نبقاو نعطيو راحة لنفسنا، والله الا راه هنا تنعياو. ما تضغطيش اختي على راسك بزاف بزاف تطيحي للفراش، راه ملي طيحي ما كاينش اللي يعقل عليك. والله الا نحاولوا على راسنا ونعطيو لراسنا واحد الوقيت نرتاحوا فيه. راه والله الا واخا كنصحكم البنات بحال هكا، راني ما كنعطيش انا راحة لنفسي، راه كنخدم فوق جهدي وكنكلف عاد على راسي والله. ولكن لا، خصنا نحاولوا ناخذ واحد الوقيت فترة راحة لينا، وواحد واخا غير شوية. والله ملي تشوفي راسك هكا يعني حصلتي عييتي، وقفي كل شيء وارتاحي اختي مع راساتك، وديك الساعة راه الشغل ما غاديش يهرب وتماره ما غاديش تهرب. راه هذه هي الخدمة ديالنا، راه ما كاينش شي وحده فينا اللي جالسة وحاطه يدها على حنكها وكتشوف، ما يمكنش. راه اللي بنفسه راه والله لا جلس. ايوا صافي يا البنات، هانتوما راني حكيت البيطه ديالي وليت عاودت مسحتها بداك كنينيكس البنات، ودوك الرويسات ديالها كلهم حكيتهم بديك الحلفه الرطبة وليت غسلتهم. صافي كلشي ولا نقي الحمد لله. حيدت دوك الميعنات فوق لابابور، ديت الخضيره كل حاجة لبلاصتها. صافي بقى لي دابا غير نمسح هاد البلاكارات البنات، دوز عليهم هكا بشي دريره تكون هكا فازقه صافي، ونخلي الدنيا نقية. وغادي نسيق البنات هاد بصيصه الدار، راكم شفتوني حطيت فيها الخضرة وكلشي. صافي يا البنات، وندوز هكا شوية ديال سانيكروا، نخلي الريحة زوينة في الدار. وصافي وحنا سالينا والحمد لله والشكر لله. هذا ما كان اخواتاتي الزوينات، نتمنى يا ربي يا ربي يعجبكم فيديو، وكثروا لي اخواتاتي من اللايكات، الله يحفظكم ليا البنات. دوك اللايكات راه كيخليو هكا ناس زوينين وناس واحد اخرين يدخلوا عندنا، الله يحفظكم ليا لما كثروا لي من اللايكات اخواتاتي الزوينات. انا عارفاكم كتبغيوني وما غاديش تردوا لي الطلب في وجهي، الله يحفظكم ليا يا ربي يا ربي. وبسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله، وطاقة ايجابية.